المشاكل اللي عندها، وهي عندها مشاكل اللي هو عائق بزاف، هو الماء. عندك الانقطاع المتكرر، دائما كنتواصلوا مع المدير الاقليمي والمدير الجهوي، مع التنسيق مع السيد القائد، حتى هو مشكورا كيتدخل معنا في باش كنعطيو شوية الماء للساكنه. حنايا زاعمين باش ناخذوا بهذه الجماعة في المجال التعليم والصحة والبنية التحتية. من الصحة كنفتقروا المولده، ما عندناش طبيب، على الاقل خصو يزورنا يومين او 3 في الاسبوع. عندنا ممرض واحد ما كافيش، كنلقاو مشاكل في الجلبه، وعندنا خصاص في الادوية ما كاينش هي. فيما يخص التعليم، عندنا نقص في الحافلات، يلاه كتوفر الجامعة على 4 حافلات ما كافياش التلاميذ. وبالنسبة للبنيه التحتية، لان عندنا المسالك كيلقاو هاد الحافلات صعوبة في التنقل، كنبغيو باش نصاوبوا هاد الحافلات ان شاء الله. كنبغيو المساعدة من المجلس الاقليمي من الجهة، لان نظرا للجامعة راها فقيرة وما عندهاش دخل، وكنطلبوا في العهد ديالكم ان شاء الله نجيبوا مشاريع تزدهر البلاد، وهاد الزيارة ديالكم ترجع علينا بالنفع، خاصة على ولاد زيدان وعلى الإقليم كافة. وكنتمناو منكم الخير. حنا كنفتخروا بالعمل ديالكم والسمعة ديالكم راه سابقة الحمد لله، وهادشي اللي كنتمناو، وكنعاود نرحبوا بكم. شكرا سي احمد. كنعاود نرحبوا بكم، وكنشكروا السادة الحضور الكريم من الاعضاء، من موظفين، من ساكنة ولاد زيدان. وحنا جد فخورين بهذه الزيارة ديالكم وبالانتقال المولويه وضع فيكم سيدنا عبد الله.